جماعة هنعمل في هذا الفيديو انبوكسنج ومراجعة سريعة لهذا الكيبورد الاحترافي من شركة كورس اير. اسم الكيبورد K70 ماكس اللي بيجيك 100% يعني كامل. وبصراحة طلع الكيبورد جدا جميل وجدا مريح ورائع، فخلينا نقول بسم الله ونبدأ الفيديو. طبعا هنا في البداية أنا حقعد أصور لكم الصندوق من كل الجوانب، بعد كده مع بعض هنبدأ نفتح الصندوق ونكتشف المحتويات الصندوق كلها. طبعا هنا أول ما فتحنا الصندوق زي ما انتم شايفين الكيبورد مغلف بورقة بيضاء بطريقة جدا جدا احترافية جميلة، وعليه ستيكر الكورس اير. هنا الآن بنطلع الأوراق اللي بتطلع مع الكيبورد، وهنا عندنا شوية أسلاك. فهذا زي ما انتم شايفين السلك USB-C مع USB-A اللي هو الكيبورد، وهنا عندنا السبيس بار مع الاسكيب باتنز مع الكليب. بصراحة شيء جميل. وهنا عندنا الريست باد، هذا شيء جدا جميل ومريح، والريست باد نفسه بصراحة ذو جودة جدا عالية. فهنا حنفتح مع بعض الآن الريست باد عشان أوريكم قد إيش الجودة عالية. طبعا باين من شكل الريست باد إنها جودة جدا عالية، وحركة إنها مكتوبة في النص كورس اير برضه حلوة. طبعا زي ما انتم شايفين في هنا زي الكليب مغناطيس ينحط على طول تحت الكيبورد ويلصق فيه، يمديك تشيله ويمديك ايش تستخدمه كمان. هنا الآن عندنا الكيبورد نفسه، فتشيل الستيكر وتفتح الكيبورد زي ما انتم شايفين. الكيبورد ما هو لونه أسود ولكن رصاصي، والديزاين اللي فوق جدا رائع زي ما انتم شايفين. وكمان الكيبورد 100%. بصراحة الكيبورد يعتبر ثقيل نوعا ما. من شكل الكيبورد باين انه شيء رائع. هنا نقدر نشوف الكيبورد بتفاصيل أدق. عندكم هذا الويل لكتم الصوت، وهنا عندكم 3 أزرار أشرح لكم هي بعدين. من هنا زي ما انتم شايفين لون الكابس من تحت أبيض، وجدا جدا الصوت خفيف مو مرة عالي. حصور لكم الصوت كمان، حوريكم الآن بعد شوية. فهنا أنا قاعد أجرب كيبورد، بصراحة إبداع إبداع. هنا عندنا 3 أزرار، وهنا عندنا الويل مع الميوت. هنا نحن نقدر نشوف الكيبورد من تحت. الخطوط هذه اللي انتم شايفينها تقدروا تحطوا فيها الكيبل نفسه، والشيء ده تمديكم تستخدموه عشان ترفعوا الكيبورد، وهو عبارة عن نوعين. حوريكم هو الآن بعد شوية، بس خلونا ناخذ نظرة كده عامة عن الكيبورد من جميع الأطراف. باين التصميم رائع وفخم. نفس الكيبورد طبعا لأنه هو كامل 100%، فهو جدا ثقيل.
يعني في النمبر باد والارو كيز وكل شيء، حتى الميديا بتنز موجودة. هذه من أحد الأسباب اللي أنا اشتريت الكيبورد هذا. طبعا الكيبورد هذا ما هو عربي، فقط إنجليزي، بس تقدر تشتري له كي كابس وتستخدم الكي كابس اللي هي العربي إنجليزي، حيث إنك تشيل الكي كابس الموجودة في الكيبورد نفسه. طيب الآن نشوف الكيبل اللي طلع مع الكيبورد. طبعا الكيبل عبارة عن 1.8 متر بريدد كيبل. بريدد معناه إنه الكيبل نفسه ما هو بلاستيك، ولكنه كده قماشي وذو جودة جدا عالية. وأحلى شيء إنه الربطة هذه تيجي ملصوقة معاه، وبرضها جودتها جدا عالية ممتازة. فهي عبارة عن USB-A مع USB-C، حيث USB-C يروح للكيبورد والUSB-A يروح للكونسل أو الجهاز زي ما انتم شايفين. أحلى شيء إنه هو الكيبل نفسه طويل، يعني تاخد راحتك فيها. الآن أنا بقارن لكم الكيبورد الجيمنج القديم اللي كان عندي، اللي هو من شركة ريد دراجون، بالكيبورد اللي اشتريته الآن، كورس اير K70 ماكس. ف الريد دراجون أعتقد 68% لأنه معاه الكيس، ولكن النمبر باد ما هو موجود. بصراحة الكيبوردين ممتازين، ولكن الكيبورد الكورس اير الكابس حقته أريح وأنعم، والصوت أجمل، ونفس في مميزات جدا كثيرة. وزي ما انتم شايفين أنا الآن بقارن لكم في الحجم. برضو من الأشياء الحلوة اللي طلعت مع الكيبورد إنه السبيس بار والإسكيب كيز جتني بنفس ماركة كورس اير، وفيها فتحات حيث إنه الألوان الRGB تطلع منها بطريقة حلوة، مع الكليب اللي بيخليك أو يساعدك في إزالة وتركيب الكابس. فشيء جدا جدا جميل. هذا الزر حق الكورسير للإسكيب، والسبيس بار عاد معروف شكله. هنا الآن أنا حوريكم كيف تغير الكابس اللي طلعت مع الكيبورد بالكابس الموجودة على الكيبورد. بنفس الطريقة تقدر تستخدمها عشان تشيل كل الكابس أو الكيز الموجودة على الكيبورد عن طريق الكليب ده اللي طلع معه. فاللي تسويه إنك تحط الكليب وتدخله على تحت، وبعد كده تشيله، ويمديك كمان تشيله بيدك وتركبه بيدك، ولكن يستحسن طالما في كليب استخدمه. يعني الآن هحط على طول بيدي ويشتغل على طول. نفس الشيء هنا عندي زر الاسكيب، احط الكليب وانزله على تحت، يمسك فيه واشيله، وزي ما انتم شايفين لون الكابس من داخل لونها ابيض. وبهذا الشكل اللي يمديك تغير الكابس على الكيبورد. طبعا حط له USB-C، وفي سويتش على اليسار هنا هشرح لك ما هو بعد شوية ايش بيسوي. صراحة فكرته جدا رائعة. وبعد ما تشبك USB-C اشبك USB-A. طبعا اول ما شبكته على طول اشتغل، والانوار حقته جدا جميلة وجدا رائعة. انا الان حقفل اللمبات كلها، حوريكم الالوان كيف باينة. انا قفلت لمبة المونيتور لايت، وشوف الالوان ما شاء الله تبارك الله، شيء رائع، شيء جميل، شيء فخم. زي ما انتم شايفين السبيس بار كمان قاعد ينور. السبيس بار اللي طلع مع الكيبورد ما كان بينور، بس لما تغيره مع الكابس اللي طلعت او الكيز اللي طلعت مع الكيبورد حينور معك. فننصحك تستخدم السكيب والسبيس بار كمان. طيب الآن يا جماعة أنا اللي حسويه إن أنا حقفل المونيتور سكرين اللي عندي عشان أوريكم الألوان. كمان حقفل الفلاش فأشوف الألوان ما شاء الله تبارك الله جدا رائعة. طيب خلينا نبدأ بالأزرار اللي عندنا.
هنا عندنا زر البروفايل. إذا عندك أكثر من لعبة فأنت يمديك تعمل بروفايل في البرنامج اي كيو اللي هو اي سي يو اي الخاص بالكورس اير، اللي يمديك تتحكم في sensitivity حقت الكيز. فانت تعمل بروفايل، يعني مثلا للفورتنايت تعمل بروفايل خاص، للكول اوف ديوتي تعمل بروفايل خاص وزي كده. هذه العلامة اوكي علامة اللوك. لوك ايش؟ خلينا اوريكم شيء. هنا عندي انا الجهاز لما حضغط على الويندو ايش حيصير؟ الويندو كي بيشتغل تمام. وهذا الشيء لما ايش تشتغل او تلعب اللعبة بالغلط تضغط عليه يخرب عليك اللعبة. فتيجي هنا ايش تسوي؟ تضغط على اللوك. ضغطنا على اللوك. الان ايش حسوي انا؟ طالع معايا حضغط خلينا نجيبه اوكي بهذا الشكل. شايفين صار لوك للويندو بتن. فاللوك هذا للويندو البتن. خلينا الحين نروح نرجعه اشتغل. فالزر هذا لللوك تمام. طيب الزر هذا حق ايش؟ حق الإضاءة. الحين شايفين الإضاءة خفت راحت. اوكي. في عندك 4 ألوان أو 4 تدرجات. هذه العالية واطية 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 وكمان واختفت تمام. إذا ما تبغى تستخدم الار جي بي يمديك تعمل الحركة هذه، بس أنا أبغى إيش؟ الار جي بي بأعلى ألوانها. طبعا الحين هو بيعطيني راندوم، بيعطيني الألوان راندوم، بس أنا أقدر أغير فيها. طيب عندنا هنا السكرين بيطلع لك البروفايلات أنت بتستخدمها. وهنا عندنا اللي هو الميوت كتم الصوت. وهنا عندنا إيش؟ هنا دحين شايفين الويل اتحكم فيه اب اند داون اب اند داون. شوفوا هنا ايش بيصير. ما قاعد اتفرج فيديو اسمه عن الاسهم. فتعمل اب اند داون فهو يعلي صوت يوطي الصوت. اوكي بسيطة. وهنا عندنا الميديا كيز ستوب بلاي والشغلات دي كلها اللي عارفينها. طيب هنا نحن الان عرفنا في ايش الواجهة ايش عندنا تمام. طيب الان لما تعمل كده هنا عندنا اليو اس بي سي حقنا، وهنا عندنا السويتش. طب ايش هذا السويتش؟ خلينا اشغل لكم هو. تشيله زي كده اوكي وتغير السويتش صار باللون الاحمر. ليش كده صار باللون الاحمر؟ طيب السويتش هذا يا جماعه ايش بيسوي؟ جميع الفانكشن كيز اللي فوقه زي كده فقط يشغل لك الكيز اللي هنا تمام. هي بيسكلي اسمها تورنمنت مود. لما تسويها يعطيك لون واحد بس. بيساعدك للجيمنج لانه اللون المتموج الار جي بي اللي كان جاي مرات يكون مزعج للعين، ولكن هذا اللون الثابت خلاص يكون ممتاز. يعني هو اسمه تورنمنت مود. حتى شايف كلها نفس اللون صارت، حتى الليد اللي هنا وزي كده. والفانكشن كيز دي كلها فوق ما تشتغل، اللي تحت كمان هذه كلها ما تشتغل تمام. فهذه هي اسمها تورنمنت مود لما تعمل السويتش هذا. بيسكلي الناس اللي بيلعبوا في المسابقات والشغلات دي، بس نحن ناس عاديين خلينا نستخدمها بالطريقة العادية. طيب خلينا الحين نقلب الكيبورد. لما تقلب الكيبورد هنا لو تلاحظ عندك نوعين. عندك القصير ده، شايفين القصير هذا، وعندك الفل. هنا بيعطيك درجتين من ايش؟ اذا تبغاها مرة عالية خلاص استخدم ده، اذا تبغاها شوية عالي استخدم الصغير اللي جوا ده اللي هو ده. طيب اوكي. اللي عندنا كمان هنا شايفين الشيء ده؟ اوكي. اذا كان السلك مرة طويل يمديك ايش تحط السلك بالداخل بهذا الشكل. انا اقدر احبسه بس انا ما ابغى احبسه، ولكن انت هو بيخش. يمديك تعمل لها كده بطريقة انه خلاص يكون مرتب، عرفتوا؟ اذا ما تبغى السلك يكون ظاهر، ولكن ما هي فارقة معايا. والبادز هذه شايفين يا جماعة محطوطة بطريقة انه الكيبورد ما يتحرك يمين يسار. وزي ما انتم شايفين هنا الخشب سوري البلاستيكة هنا
شفافة، فالألوان باينة من جوا الRGB، بس إنه إيش بلاستيك قوي ممتاز. كده نكون إحنا إيش شفنا الكيبورد التفاصيل حقته. وأفضل شيء أنا عجبني يا جماعة بدون أي مبالغة الريست باد. أنتوا ما تعرفوا الريست باد قد إيش مهم. أول ما تحطه زي كده خلاص هو على طول يتشبك على طول عن طريق الماجنتس اللي هنا، عرفت؟ بس كده تحطها خلاص بيجي أوكي. والباد يعني مريح جدا، مرة مريح، أفضل من اللي ينباع لحاله ده، عرفتوا؟ اللي تلاقوه في مواقع الصينية. بصراحة يعني شيء رائع، شيء ممتاز. خشب نفس النوعية اللي هناك، والباد يعني ما في له ريحة وسموث وكده على جلدي كده، والعلامة هذه مرة حلوة، تعرف مرة مريح مرة ممتاز. اللي أنصحك يعني تروح إذا لقيت الكيبورد مفتوح جربه. فالكيبورد يعني عندك فل مع الميديا كيز مع الألوان دي ومع الريست باد، يعني أنا بقول كل شيء تبغاه حتلاقيه. ويعني يعتبر هو الفئة العليا من الكي 70 ماكس، لأنه في كي 70 الثاني ماني فاكر ايش اسمه، ولكنه أعتقد 67 أو 68%، ولكن هذا الفل. في شيء تاني عندكم الكابس اللي فيها هنا، يمديك تتحكم في البريشر حقها. ونفس الكاب يكون فيه له نوعين من البتنز، يعني مثلا إذا أنا أبغى أضغط على الشيفت شوية بس كده، يعني حباية كده مرة بسيطة يعمل لي شغلة، وإذا ضغطته بالكامل يعمل لي شغلة تانية. يعني مثلا أقدر أسوي له كاستمايز، إنه إذا ضغطت الشيفت وأنا بلعب كول أوف ديوتي بسيطة كده يرمي قنبلة، وإذا ضغطته بالكامل يعمل كراوتش مثلا. فيمديك تعمل تو فانكشنز إن ون كي. طبعا للناس اللي هم مرة محترفين وعندهم يعرف الحساسية الشغلات دي كلها حيقدروا يستخدموها، ولكن أنا بالنسبة لي ما أحتاجها، عرفتوا؟ وزي ما قلت لكم الكابس لونها بيضة، هذه خاصة لهم. أنا بصراحة ما أفهم كثير في هذه الشغلات الحمراء والزرقاء والشغلات دي كلها، ولكن على حسب اللي أنا قريت وفهمته إنه هذه خاصة لهم. سنسيتيفيتي حقتها جدا عالية، والسنسيتيفيتي حقتها إذا تلعب ألعاب البي سي تقدر تغيرها في البرنامج الاي كيو حقهم مع الالوان RGB والشغلات دي كلها. يعني مثلا اذا عندك السي بي يو كولر والرامات كورس اير كلها تتحكم فيها بالاي كيو، فيمديك توحد الالوان كلها وتتحكم فيها بالاي كيو، البرنامج الالوان يعني، عرفت؟ فهذا كان المراجعة للكيبورد ده. بصراحة يعني أنا جدا عاجبني. أنا يعني ما أفهم كثير في الشغلات دي، ولكن بعد تجربة كيبوردات عند زملائي جلوريوس كلها ممتازة، أنا ما حقول إنها سيئة، ولكن أنا لما جربت الكيبورد يعني صرت أستخدمه للاستخدام العادي كمان. زي ما قلت لكم هو فيه له كل شيء، بس عيبه الوحيد من وجهة نظري إنه ما فيه له باللغة العربية الكابس. يمديك تحل المشكلة هذه إنك تشتري كابس اللي هي تنباع لحالها باللغة العربية وتركبها بنفسك، لكن بالنسبة لي أنا خلاص حافظ الأماكن وأنا بستخدم الكيبورد غالبا للجيمنج، فمرة ما هي فارقة معي. يعني السلبية الوحيدة اللي فيها اللي قلت لكم عليها. يمكن السلبية الثانية تكون إنه يمكن يكون سعره غالي، ولكن بالنسبة للمواصفات والريست باد والشركة وهذه الكيبوردات تعمر معاك إذا تحافظ عليها، وهي تعتبر بريميوم، يعني هذا يعتبر أعلى فئة من الكي 70، عرفتوا؟ خلاص تشتريها وتستمر معك 5-6 سنين بالراحة. فبرضو مع الوقت يقول إنه سعره كان جدا رائع ومناسب. فإن شاء الله يكون عجبكم الفيديو يا جماعة، لا تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب، وأشوفكم في الفيديو الجاي. مع السلامة.